السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا لسه مكملين مع بعض في سلسلة مراجعة شهر اكتوبر. في الفيديو دوت هنراجع مع بعض وهنحل اسئلة هتفيدكم جدا في الامتحان ان شاء الله، فجهزوا كراريسكم وركزوا معايا كويس علشان كل دقيقة في الفيديو ده هتفرق معاكم. يلا بينا نبدأ على طول. يلا نشوف اول سؤال عايز مننا ايه. بيقول لي اي مما يلي يمثل تحليل كثيرة الحدود؟ اكس تربيع زائد الاكس ناقص 20. تعالى اول حاجة بنعمل ايه؟ بنفتح القوسين، هنا اكس وهنا اكس. طيب هو عايز ال20 دي كام في كام؟ الفرق ما بينهم لما نطرح الكام في كام دوت يطلع لي 1. هو كده كده هو دايما مديك في كل الاختيارات 4 و5، يعني ايه؟ هتطلع 4 في 5 والفرق ما بينهم فعلا 1. يبقى هنحط هنا ال4 وهنا ال5. طب الاشارات، الاشارة اللي هنا دي ايه؟ سالب، ومعنى انها سالب ان الكبير هياخد اشارة اللي في النص. يعني ايه الكبير هياخد اشارة اللي في النص؟ فين الرقم الكبير، ال4 ولا ال5؟ ال5، يبقى هياخد اشارة اللي في النص اللي هي الموجب. التاني ياخد العكس على طول اللي هو الناقص، يبقى الاجابة طلعت لي ألف. طب السؤال التاني عايز ايه؟ بيقول لي 6 ايه ناقص 8 بي. طب ال6 دي كام في كام؟ 2 في 3. طب وال8 دي كام في كام؟ 2 في 4. يعني هما الاتنين مشتركين في ايه؟ في رقم 2. يعني تعالى ناخد الاتنين عامل مشترك، يبقى 6 على الاتنين فيها 3 ايه ناقص، هيبقى لي هنا ايه؟ ال8 على الاتنين فيها ال4 بي. تبقى كده خلاص هي دي الإجابة بتاعتنا، الإجابة هتبقى رقم ج. طيب سؤال رقم 3 ده سهل جدا. احنا قايلين ان اي رقم أس صفر بإيه؟ بواحد. طبعا غير الصفر اي عدد 1 2 3 اي عدد او سوالب حد أس الصفر بيبقى بواحد. فهو مديني ايه؟ 7 على جذر ال7 أس الصفر بواحد ناقص 7 على جذر ال7 أس الصفر. أنا لسه قايله لك أي حاجة أس الصفر بإيه؟ بواحد. يعني 1 ناقص ال7 تطلع لي بتساوي -6. فالإجابة طلعت د. ندخل في سؤال رقم 4. بيقول لك جذر ال18 زائد جذر ال32 بيساوي كام؟ أنا عايزة أعرف ال18 الأول دي كام في كام، ويكون الرقم اللي أنا ضربهم في بعض دول فيهم رقم على الأقل للجذر التربيعي. يعني انا عندي مثلا ال18 دي كام في كام؟ احنا ممكن نقول 9 في 2. ليه قلنا 9 في 2؟ عشان ال9 دي ليها جذر تربيعي زائد جذر ال32 16 في ال2. فتعالى نحسبها بقى. يبقى عندي جذر ال9 بكام؟ ب3. طب جذر ال2 ليها حاجة؟ لا، تنزل بجذر ال2 زائد جذر ال16 ب4. جذر ال2 تنزل زي ما هي، يبقى عندك 3 زائد ال4 ب7 جذر الاتنين. فالإجابة طلعت ب. سؤال 5 بيقولك إذا كانت A زائد جذر ال5 بتساوي الصفر، إيه هي قيمة ال A؟ طيب أنا ال A ديت هيبقى المعكوس الجمعي لجذر ال5، لأن أي عدد زائد المعكوس الجمعي بتاعه يديني صفر. طب إيه هو المعكوس الجمعي لجذر ال5؟ سالب جذر ال5. يعني عندنا اهو سالب جذر ال5 زائد جذر ال5 يطلع ايه؟ ده هيروح مع ده فتطلع لي بتساوي 0. فالإجابة طلعت لي ج. سؤال 6 بيقول لك 2 اتحاد الفترة من 2 ل5 مفتوحين. يعني ايه مفتوحين؟ يعني ولا الاتنين معايا ولا ال5 معايا. طب وهو عايز ايه في السؤال؟ هو بيقول لك حط لي الاتنين في الفترة. خلاص يبقى بقت ايه؟ الاتنين معايا يعني بقت مغلقة، وال5 زي ما هي مفتوحة. فالإجابة تطلع رقم د. ندخل في أول سؤال مقالي. بيقول لي إذا كانت البي بتساوي الفترة من سالب ما لا نهاية لل3 مفتوحين، والاي بتساوي من -1 لل3 مقفولين، فأوجد ايه تقاطع البي. طيب تعالى أول حاجة نعملها ايه؟ تعالى نرسم خط الأعداد بتاعنا. عندك هنا بيبقى الما لا نهاية وهنا سالب الما لا نهاية. طيب احنا أول حاجة بيقولك هنا هنحط ايه؟ الصفر، هنا 1، هنا 2، هنا 3، والجزء ده -1 -2 -3. طيب أول حاجة عندك في البي بيقولك من ال3 مفتوحة رايحة لفين؟ رايحة للسالب ما لا نهاية. حلو، يعني ده كله كده هوت ماشي معانا. والبي بتقولك من ال3 مغلقة، يعني مقفولة، الدايرة مقفولة، رايحة لفين؟ رايحة للسالب 1 برضو ايه؟ مغلقة، يعني الجزء ده كده هوت معانا. طيب أول حاجة عايز ايه؟ تقاطع البي. يعني ايه تقاطع البي؟ يعني الجزء اللي هما الاتنين مشتركين فيه، اللي هو الجزء ده
كله الجزء اللي ما بين -1 لل3، ولكن ان احنا عندنا ايه، -1 هيبقى مقفول والتلاتة مفتوحة. ليه؟ لان التلاتة مش معانا، التلاتة معانا ايه تحت ولكن مش معانا فوق، يعني يعتبر انها مش معانا. طب وتاني حاجة هو عايزها ايه، عايز مكملة البي. يعني ايه مكملة البي؟ الجزء اللي باقي من البي. ايه هو البي اللي كان عندنا من سالب ما لا نهاية لل3؟ مكملة البي الجزء اللي هو هنا ده، اللي هو من اول ما لا نهاية لعند الايه، من اول ال3 لعند الما لا نهاية. الما لا نهاية انا قايله لك والسالب ما لا نهاية دايما مفتوحين، وال3 هتبقى مغلقة. يلا ندخل في سؤال رقم 3. بيقول لك حلل اكس تربيع واي تكعيب زائد اكس تربيع واي تربيع زائد اكس تكعيب واي تربيع. طيب باين جدا ان احنا هنقدر ناخد عامل مشترك. طب هناخد ايه عامل مشترك؟ هنا في اكس تربيع، هنا في اكس تربيع، هنا اكس تكعيب. انا باخد العامل المشترك ده ايه؟ باخد الرقم الاصغر، يعني انا هاخد الاكس تربيع عامل مشترك. طب تيجي نشوف الواي كمان. هنا ايه؟ واي تكعيب تربيع تربيع، يعني اقدر اخد واي تربيع، افتح القوس، هيتبقى لي ايه في الاول؟ اكس تربيع على اكس تربيع راحت، واي تكعيب على واي تربيع اتفضل لي واي، زائد اكس تربيع على اكس تربيع راحت، وواي تربيع على واي تربيع بواحد، بواحد. يعني مش تقول خلاص كده خلصت، مش تنسى الواحد، زائد اكس تكعيب على اكس تربيع باكس، وواي تربيع راحت مع الواي تربيع. كده هي دي اجابة السؤال الاول. السؤال التاني بيقول لي 3a تربيع ناقص 6a ناقص 9. اقدر اخد ايه عامل مشترك؟ ال3 مظبوطة. طب ال6 دي كام في كام؟ 2 في 3. طب وال9 3 في 3. يبقى انا اقدر اخد ايه عامل مشترك؟ ال3. خدت ال3 عامل مشترك، فضل لي ايه هنا؟ ايه الايه تربيع ناقص ال6 على ال3 2 ايه ناقص ال9 على ال3 ب3. هتقولي خلاص، اقولك استنى، انا مش هقدر احلل الجزء دوت. اقدر طبعا، يبقى خلي ال3 بره، هنفتح قوسين، هنا ايه وهنا ايه الرقمين اللي اضربهم في بعض يطلع لي الفرق 2، ال3 والواحد. والإشارة هنا ايه؟ الإشارة سالب، يبقى عندنا بناخد الرقم الكبير هياخد إشارة اللي في النص. مين الرقم الكبير؟ ال3، إشارة النص ايه؟ سالب، يبقى هنا السالب وهنا الزائد. وبكده نكون خلصنا الجزء ده من سلسلة مراجعة شهر اكتوبر. لسه مكملين ولسه في مراجعات اقوى واهم جاية ان شاء الله، فاستنوني في الفيديو الجاي. وما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة علشان يوصل لكم باقي السلسلة اول ما تنزل. ومع السلامة.